دولة لبنان العظيم، يا قائد الشهداء، تواضعت لتثبت الكون ما حدا أكبر من وطنه وشعبه. علمت الأغبياء والجهلة إنه الجامع والكنيسة هي لله واحد، وجنوب وشمال هي لوطن واحد، والشيعة والسنة والمسيحة والدرسة هن لبنان واحد. أما الطفولة انت الرابة، نيت إلنا وطن تنعيش فيه نحن الأطفال. في مقولة بتقول وطن ما بنحميه ما لازم نعيش فيه. الله يرحمك، الله يرحمك يا رفيق الحريري. أنا ما كنت بعرفك من قبل، بس بابا حكالي عنك كتير. أنا حبيتك من ورا أعمالك الحلوة. وبالنهاية هذا شهيد كبير، هيدا وطن، هذا جمهورية، هيدا لبنان، هيدا رفيق الحريري. أكيد عم تسألوا مين هيدي الصبية اللي عم تحكي. أنا اسمي الهدى الوائل الأيوبي، لبنانية، بنت الكورة الأبية، عايشة ببلد تاني السعودية. عشت معاشة لبنان.